هل يمكن أن تكون الحضارة المصرية القديمة قامت على أطلال حضارة أطلانتس؟ وإيه هو تاريخ الجماعات السرية وكيف نشأت واستمرت عبر التاريخ؟ الخريطة اللي شايفينها اسمها شجرة السيطرة العالمية، رسمها شخص اسمه ديلين لويس. الهدف منها هو كشف التحكم الخفي في العالم من خلال شبكة من الكيانات الشيطانية والجماعات السرية اللي ظهرت واستمرت عبر الأحداث التاريخية. الخريطة بتبدأ بطائفة بعل الشيطانية، وهي عبادة شركية قديمة جدا كانت منتشرة في حضارات الشرق القديم، وهي أساس الثقافة الباطنية اللي كانت منتشرة في العالم كله قبل التاريخ، زي الكنعانيين الأوائل وهم السومريين في العراق، والكنعانيين الفينيقيين وهم لبنان وسوريا وفلسطين، قرطاج وهي تونس حاليا. وفي حضارة أطلانتس اللي اختفت بسبب الطغيان والفساد بعد ما كانت مركز لعلم الطاقة والهندسة المقدسة، سكانها تواصلوا مع كيانات نجمية شيطانية أطلقوا عليها آلهة، وبعد انهيارها هرب جماعة منهم إلى مصر وأصبحوا كهنة، وتعتبر حضارة أطلانتس أصل المعرفة السرية اللي ورثتها النخبة. وبالمثل حضارة مو أو ليموريا اللي سبقت أطلانتس، نفس القصة عند السومريين، أقدم حضارة موثقة في التاريخ ظهرت في العراق، اخترعوا الخط المسماري وأنظمة فلكية وقانونية، تواصلوا مع كيانات نجمية وهم الأنوناكي، الشياطين التي نزلت وتجسدت على الأرض وتمت عبادتها. يعني بعل كلمة تشير إلى الإله اللي تم عبادته في الوقت القديم ده بمسميات مختلفة لإبليس. في الفكر الماشوني إبليس هو لوسيفر، بعل وهو ملوخ وهو ست. عبادة بعل تقوم على تقديم القرابين البشرية خاصة الصغار، وطقوس جنسية والسحر الأسود والتواصل مع الأرواح والشياطين. في الخريطة العبرانيين هم الهكسوس، ومنهم قبيلة دان ارتبطت بنفس العبادة، عبادة العجل الذهبي، امتداد لعبادة بعل أو مولوخ. النمرود وجميع ملوك بابل عبدوا الإله مردخ أو مولوخ. أوزوريس وملوك قدماء المصريين عبدوا الإله آمون رع والإله ست، بل إن ملوك بابل ومصر تم تقديسهم كآلهة بسبب معرفتهم الباطنية المستمدة من الكهنة. في الخريطة بعد سقوط حضارة أطلانتس اتنقلت جماعة منهم لمصر، وأرسل الله لهم سيدنا هود زي ما شرحت في الفيديو ده بسبب رجوعهم لفسادهم وطغيانهم. بعد كده تشير الخريطة إلى مدينة إدفو الموجود فيها معبد حورس، ويعتقد إن المعبد اتبنى على أنقاض مدينة أطلنطية. جزيرة الآريين تشير إلى شعب أطلانتس المتفوق علميا وفكريا، جاءوا من الشمال أو القطب الشمالي، ويطلق عليهم العرق النقي، لديهم معرفة متقدمة من قبل الطوفان. اتنقلت هذه المعرفة إلى الحضارات الكبرى زي مصر وسومر في العراق، وحاليا يطلق عليهم اسم النبلاء أصحاب العرق النقي أو العرق الآري. الواحد زمرد اللي كتبها تحوت الهارب من حضارة أطلانتس وجاء إلى مصر، قام اليونانيين بعد احتلالهم لمصر بتسميته إله الحكمة وألصقوه بآلهة مصر القديمة. ألواح تحوت بتحتوي على قوانين الكون والأبعاد الخفية وقوانين الخلود والبعث والخلق، وترتبط بالخيمياء، وكل الجماعات السرية بتدور عليها لأنهم بيعتقدوا إنها مصدر المعرفة الباطنية القديمة. الفراعنة الأوائل وبداية السلطة الكهنوتية وعبادة إيزيس وأوزوريس وست إله الصحراء والعواصف، ويشير إلى كهنة مصر القديمة اللي احتفظوا بالمعرفة السرية المحرمة، ويعتقد إنها موجودة في النقوش على الأحجار الموجودة في مصر باللغة الهيروغليفية، وفي سومر بالخط المسماري، وعند المايا في أمريكا الوسطى، وهي نقوش مشفرة عن الخلق والكيانات الشيطانية القديمة اللي بيسموها آلهة. أخوية أبناء بيليال وأخوية أبناء النور جماعات سرية في شكل كهنة ظهرت في حضارة أطلانتس والفراعنة، وأخوية الأفعى ظهرت عند السومريين في بابل، والأخوية دي كانوا كهنة سومر وارتبطوا بالأنوناكي، وكلهم بيستخدموا طقوس تقديم القرابين والسحر الأسود، بمعنى إن الفكر الكهنوتي في مصر القديمة هو نفسه الفكر الكهنوتي الكنعاني والفينيقي. الكل كان بيعبد كيانات شيطانية مرتبطة بإبليس تقدم لهم القرابين البشرية، ونفس هذه الأفكار القديمة امتدت واتنقلت للماشونية والجماعات السرية، ومنها فرسان الهيكل، واستخدموا نفس الطقوس السرية والرموز كالمسلات والأهرامات، والعين الواحدة عين حورس تشير للحماية والبصيرة.
بعض النقاط ما أقدرش أشرحها بسبب سياسات اليوتيوب، ولكن اتكلمت عن الخرز بالتفصيل في الفيديو ده. ننتقل بالتاريخ في الخريطة إلى الفاتيكان والإمبراطورية الرومانية وفرسان الهيكل وبنوك سويسرا والسيطرة المالية على العالم. في الإمبراطورية الرومانية امتدت نفس العبادات الوثنية، فعبدوا الإله ساتورن أو مصر إله الشمس، وهو نفسه لوسيفر إله النور، بعل أو مردخ. ظهرت المسيحية الرسمية بعد تقنينها في مرسوم ميلانو عام 313 ميلادية، واتبنتها الإمبراطورية الرومانية في عهد قسطنطين. وبعد سقوط الإمبراطورية الرومانية تأسس الفاتيكان كمركز ديني روحي وسري شيطاني بعد مجمع نيقية في عام 325، وأول بابا كان القديس بطرس حامل المفاتيح المقدسة. يقال إن المسيح سلم المفاتيح المقدسة للقديس بطرس أول تلميذ، وهم عبارة عن مفتاحين، مفتاح ذهبي يمثل السلطة اللاهوتية السماوية، ومفتاح فضي يمثل السلطة الروحية المطلقة على الأرض. والمفتاحين متقاطعين وموجودين تحت تاج البابا، ووجودهم في الخريطة معناه إن المفاتيح المقدسة تمثل تحول الروحانية إلى سلطة مؤسسية تتحكم بالبشر وتسيطر عليهم دينيا وسياسيا. بعد بطرس جاء بابوات آخرين في زمن يسمى العصور المظلمة، وأصبحوا ملوكا يحكمون الأرض، ودخلوا في تحالفات وصراعات دموية، وأطلقوا الحروب الصليبية ومحاكم التفتيش، وانحرفوا عن تعاليم المسيح الأصلية، وحولوا الدين إلى نظام تحكم عالمي يخدم أجندة خفية شيطانية. الحروب الصليبية اللي أطلقها الفاتيكان كان هدفها نهب الثروات والآثار والمعرفة السرية القديمة والسحر الباطني زي الكبالة اليهودية والهرمسية والألواح السومرية وآثار حضارة أطلانتس، وبالفعل سرقوا ونهبوا وخزنوا في الأرشيف السري بالمخازن السرية تحت الأرض الفاتيكانية. أقام الفاتيكان محاكم التفتيش وطارد كل من اليهود المخالفين للعقائد الشيطانية والمسلمين، واستخدم التعذيب والإعدام الوحشي. الكبالة هي فكر باطني صوفي روحاني يقوم على السحر الأسود، نشأ داخل اليهودية ويدور حول خلق الكون وشجرة الحياة، وتعد من الأسرار المحرمة. اتنقلت لفرسان الهيكل والنخب الباطنية واتبنتها الماشونية. فرسان الهيكل ظهروا وشاركوا في الحروب الصليبية مع فرسان الإسبيتاريا وفرسان توتون. مهمتهم كانت حماية الحجاج للأراضي المقدسة، إلا إنهم أصبحوا من الأثرياء بعد حصولهم على أسرار باطنية مخفية من الحضارات القديمة الشرقية اللي شرحناها في بداية الخريطة، بالإضافة لبعض كتب السحر المنسوبة لسيدنا سليمان عليه السلام. ثم قام الفاتيكان باضطهادهم وسجنهم وإعدامهم بتهمة عبادة بافوميت، إلا إن البعض منهم نجح في الهرب واستقروا أخيرا في سويسرا، وأسسوا النواهي الروحية للماشونية، وأقاموا في سويسرا أول نظام مصرفي دولي مغلق وسري تسيطر عليه العائلات اليهودية زي روتشيلد وباروخ. شعارهم الصليب الأحمر شعار الهيكل، واختاروا سويسرا بالذات بسبب موقعها اللي بتحيط به الجبال، وأصبحت حاليا مقر للبنوك العالمية والصليب الأحمر ومكان لقاءات النخبة زي ديفوس المنتدى الاقتصادي العالمي، إلى جانب اعتبارها المركز المالي للنظام السري العالمي. الماشونية الحديثة بدأت عام 1717، الوريث الروحي والرمزي لفرسان الهيكل، تقوم على المعتقدات الباطنية زي الكبالة والهندسة المقدسة وعبادة بعل أو إبليس. لو عايزين أكمل شرح باقي الخريطة اللي بيتكلم عن العصر الحديث وصعود العائلات البنكية اليهودية والجمعيات السرية زي الجمجمة والعظام والعصر الرقمي وسيطرة الذكاء الاصطناعي، قولولي في التعليقات. الخلاصة إن الخريطة بتشرح حقيقة وجود حضارات قديمة بيقولوا عليها متقدمة زي أطلانتس والأنوناكي في أساطير بلاد ما بين الرافدين، والحضارة المصرية القديمة جدا كلها تركت وراءها معرفة سرية شيطانية مشفرة موجودة في النقوش والرموز في المعابد، وقام الكهنة بحمايتها وتوريثها عبر التاريخ من خلال أخويات سرية باطنية زي أبناء النور وأبناء بيليال وأخوية الأفعى. سرقها الفاتيكان واتنقلت لفرسان يهود الهيكل ومستمرين حتى الآن، ويشكلون النظام العالمي الخفي. لو وصلتوا معايا لحد هنا يبقى الفيديو عجبكم، ما تنسوش لايك وتعليق وشير وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.